السلام عليكم. صافا سيدنا بخير، صحتكم مزيان، اموركم هانيه لاباس؟ دروكا كيخرج دبرتكم مزيان. هذا هما المواضيع ديال هاد الشهر هذا ان شاء الله، ديال هاد السيمانه بركة العيله. يقولك كيخرج دبرتكم، تقولوا مربعا ثلاثه الحمد لله. بون هذا ماشي موضوعنا. المهم عواشا مبروكا ونتمنى الامور دازت مزيان بالنسبه لي لوغ دو فات فهاد لي ديرنيير مينوت. فهاد لي ديرنيير مينوت ديال سميتها ديال آه، ديال ديال لا سيزون اللي كانت خدمت تقريبا في ابارتير ديال لو 10 لو دي اوت بدات لا سيزون مزيان تنحسو بها. هادشي مهم، والحمد لله تحركت لا لوكاسيون دو فاتور، تحركوا لي ريزيرفاسيون، طلع الثمن بدا تيشري. هذا هو المشكل اللي وقع بزاف، هو لاوت لي بري فريمون كانوا فريمون بزاف. أه ما غنقولوش تنفرقوا، سي لاوت سيزون. لاوت سيزون سي كوم سا، انا با دوطخ شوا زعما. مي غني حتى شي واحد علينا يقولك زعما لاوت سيزون تيكونش الثمن طالعين. سي فغي كاين واحد الحاله، واحد الحاجه اللي ما تنديروهاش حنايا، اللي مازال طونكو دي زاجونس لوكال ما تنخدموش بها. وهذا هو اللي كيكري دي بروبليم ديال دي زوردر دو طرافاي، دو شيفر دافير طالع، دو شيفر دافير هابط، وتيخليونا ديما طايحين في المشكل ديال سميتها آه، ديال ريكلاماسيون ديال الناس. يقول لك حقا لي لوور دو فواتور عندهم مشكل، حقا كاين مشكل في اللوكاسيون، ما كاينش كليان، عندنا مشكل مع لا مولتي ناسيونال، ما عندناش مشكل، ما كاينش عندنا مشكل بيناتنا، حتى شي تيطلع الثمن شي تيهبط الثمن. هذه هي الهضره اللي جايه من بعد. بون هذه ماشي هضره اللي نقدروا نخدموا عليها ونتبازاو عليها باش نبقاو نبرروا الاعذار ديال الاخطاء ديالنا ولا الاعذار ديالنا. ما خصناش با باسكو كل عام تنديروها، كل عام تنبغيو نديروها كونط روندو تنجي نحطوه، تلقى نص الهضره تنعاودوها. يعني داكشي اللي دار العام فايت خصنا نعاودو نطبقوه هاد العام هذا. بون لا لوكاسيون دو فاتور فيها مشكل، المشكل ديال ما كاينش دي سورس من نجيبو الكليان، وهذا مشكل معروف. الحاله الوحيده اللي كاينه زعما هاد العام هذا اللي نفعتنا، خدمنا شي شويه مع العيد وكلشي تجمع علينا في العيد. يعني جات العطل كاملين في جاك اوت، العيد الكبير، لي جور فيغي ناسيونال كلهم دازو ابخي العيد الكبير، ابخي هاد لا سيزون. باقي دابا محركه شويه لوكاسيون، مي سو كو جو لابيل سي لو راتراباج. هادشي دابا اللي كاين دابا حاليا الغاتراباج. كيفاش غا راتراباج؟ شحال يكون اللي ما خداش، اللي تسنى الكونجي ديالو ما خداش قبل العيد وجابو مع العيد، دابا تياخدو مور العيد. هاد 10 ايام اللي بقات ميم بقات 6 ايام تقريبا 7 ايام. يعني لو 20 سميتو ابارتي ديال لو بروميير اوت تتحبس. يعني صافي دير ابارتي دوجوردي راه بدينا في لا بات سيزون. يعني هاد السيمانه الجايه راه لا بات سيزون بادين فيها وغادي نمشيو فيها. جوج حلول اللي كاينين بالنسبه لي لو دو فاتور: سورغانيز trouver des solutions pour le باش نبقاو نجيونا دي ريزيرفاسيون، اون بارطاج لو مارشي ديال التوريزم. يعني التوريزم يدخل من برا، اون بارطاج لو مارشي بيناتنا، ما بيننا وبين لي غران سوسيتي، وحتى حنا ناخدو لا بار ديالنا. سوا نخدمو بطريقتنا الحاليه، الطريقه اللي عندنا حاليا ديال لا بات سيزون ديال اون فيت. عندك شي كليان غتشدو وغتقلب وغتنقص الثمن، سي نورمال. هو في كلتا الحالات غتنقص الثمن باش تقدر تخدم، حيت لي بخي اللي كنا خدامين لي بخي دابا ملي تسمع كيليو كتوصل 500 درهم، كيليو كتوصل 500 درهم، راه سي با فريمون واحد لا سوليسيون اللي تخلي لو لوكاتير يرجع عندك مره اخرى. مي متى تشرح ليه تقول له ودي شوف سي لا هوت سيزون تزيد 50 درهم 25 درهم اكسبتابل. ولكن باش تعطيها مثلا، سيرتو خدمنا بلا سولوكاسيون بزاف هاد العام هذا. لا بليبار ديال لوغ دو فواتور خدام السولوكاسيون حيت الحديد ما بقاش. هذا نشوفو علاش الحديد ما بقاش، واش زعما خاص لوكاسيون دو فواتور زعما لو مارشي
observe زعما هاد لي مارشي ديال لو مارشي اكتويل observe هاد لي فواتور دو لوكاسيون تيل observe يعني قادر يستوعبهم كاملين نو جوست واحد الفترة اللي جات فيها شوية ديال الضو ديال جات مزيرة هاد لا بيريود اللي جات شوية مزيرة ديال العطلة والعيد الكبير وكلشي اللي خلات لا لوكاسيون دو فواتور تطلع بواحد الطريقة هكا والمشكل اللي تيطلع ديما هكا تيهبط هكا ماشي تيطلع هكا غادي تيطلع هكا بشويه اللي تيطلع هكا تيهبط هكا هذا معروف هذه قاعده اللي كاين عندنا في الكوميرس اللي تيطلع نيشان تيهبط نيشان يعني خاص يمشي بواحد الطريقه بشويه وغادي غادي بها وتحتفظ بها مالوغوزمون لوكاسيون دو فواتور هاد العام هذا هو المشكل ديالها فهاد لا بيريود هادي سي فغي قلنا دي كليون خدمنا هو كاد الكليون اللي جا كلهم جاو باش يعيدوا في المغرب غنكملوا بها بهاد الطريقه هاد الخدمه يا ربي ما كرهتش حتى انا ما كرهتش نخدم بهاد الطريقه هادي نبقى ديما الحديد ديالي ما كاينش ما واقفش بخير يعني اي لغه تتمنى هاد لا سيتوياسيون حاليا ولا مالوغوزمون هادي هذا حلم ولكن ما يمكنش الا بقيت نخدم بنفس الطريقه on doit arrêter des stratégies pour travailler avec d'autres stratégies bon. Bah, on va pas inventer كيما تنقول on va pas inventer la roue mais la roue déjà existe خاصنا نخدمو بها يعني كاين دي سوليسيون دابا حاليا اللي تيخدموا بهم صحاب اللي تيجيبوا بهم دي ريزيرفاسيون ديجا راه كاين واحد الفيديو درت واحد الفيديو موشن قلبتو على جال بوكين تلقى واحد الفيديو موشن تنشرح بها السيستيم دو ريزيرفاسيون اللي خدامين به في العالم كاين دي دوكيومونطاسيون مهم تيشارجي دي دوكيمون واحد الدوكيمون فريمون غادي تنقرا فيه شي شويه ديال تلقى في الانترنت ولكن السومير ما كاينش فريمون بادي هكا ماشي زعما مي سي كيك شو ديال التوريزم سي با شي اللي كنتبع من الخارج المهم التوريزم على هذا دار هاد الدوكيمون دار في 2009 tourisme à l'ère de l'internet c'est-à-dire على لو tourisme يعني تهضر على فورما يعني الانترنت اللي بداو تيعوضوا لي زاجون دو لوكاسيون لي زاجون دو فواياج ولاو تيعوضوهم بزاف هذا اللي لقاو فريمون بزاف ديال الناس ولاو تيكريو سور انترنت والتوريزم نعطيكم دي ستاتيك كيما قلت لكم ديال 2009 يعني دي ستاتيك ديال 2008 كان parmi les autres produits اللي تيتباعوا سور انترنت كان محقق يعني لي بيان لي سيرفيس اللي تيتباعوا سور انترنت يعني في التوريزم وصل 42% البيع ديال لي فيتمون 41% ليفري ماغازين 39% لا بار دو مارشي ديالهم اللوتري وداكشي سوا 7% لاليمونطاسيون ايبيسري 11% التوريزم وقت حوالي 42% سي لا بار دو ليون يعني وقت الحاجة أكبر حاجة في سوق الانترنت حقق تنهضرو على لو توريزم في العالم كامل بأن الباني موين سوق انترنت او برومي تريميس ديال 2010 توريزم 258 مليون اورو لي برودوي تكنيك 153 مليون اورو équipement de maison اسمعني الباني موين يعني بالفرض كل واحد تقريبا في التوريزم تيشري 258 اورو ملي تيشرو لي برودوي تكنيك وداك لي برودوي تكنيك 153 اورو ليكيبمون دو لا ميزون 106 اورو برودوي كولتورال 26 24 اورو يعني تعطيكم الاثمنه الناس اللي تيخسروا الفلوس ديالهم الباني ديالهم تيخسروا في العام شحال تيوصل دونك هادشي باش تعرفوا بان التوريزم في يعني لو توريزم يعني لو توريزم ولا خدام كثر وشاد بلاصتو سور لو مارشي اكثر من لي زوطخ برودوي هذا راه مهم بزاف كوم ستاتيستيك باش اللي تيخلي تعرف بان القضيه ديال التوريزم ديالنا بان الانترنت سي موين اللي تيخليك تزيد لقدام علاش الانترنت مهم سي لوازير لي لوازير تنديرو في الراحه ديالنا تنخدمو الانترنت بزاف باش نفهم لا كومباريزون دو بري وتنقولو يعني الكونسوماتور شنو تيقول لك d'ailleurs je compare les prix d'ailleurs ما كاينش لي فري ديال لي سو كروا بان ما كاينش لي فري ديال لاجون دو فواياج كوم كوميسيون دونك ديريكتومون عنده واحد النسبه ديال الحقيقه منها ولكن كاين لي كورتي سو انترنت
tire de la part de commission ديالهم. Mais toujours ça reste moins cher que une agence de voyage. D'ailleurs, à la vidéo, je partage sur le groupe entre les loueurs de voitures parce que ce sont des données vraiment très très pertinents parce que c'est un point vraiment secret. Il dépend juste de la location de voiture. كنت قلبت النيت على d'autres concepts اللي تيخدموا به les hôtels les billetteries وكاين بزاف ديال les billetteries زعما تهضر billetteries هما les avions les compagnies aériennes وعاد لوكاسيون دو فواتور. كاين ثلاثه ديال الحوايج يعني tout ce qui concerne le transport soit transport aérien ولا tertiaire je pense terrain دونك هادو. وكاين عندك لوتيل اللي تيخدموا بزاف في الدومين ديال دو توريزم. كان هاد الدوكيمون كنتقاد بزاف عطى اكثر اهميه بزاف في اللوتيل وشويه البيوتري حيت نورمالمون سي لو توريزم تتبازا في الدوله كدوله مغربيه تتبازي راسها يعني اصلا لي سايسيك ديال تهضر على التوريزم تهضر على لي زوتيل لي زوبرج لي جيت اكسيتيرا. هما الحاجه اللي عجبتني بزاف هنا تتلقى يعني باش الناس تتعرفوا سور المارشي تنقول لك جوج ديال الحالات. هي تيدير ان سيت ويب ديالو يعني لا فونت ديريكت تيبيع راسو براسو اولا تيدير لي زانتيغراتور سي ا ترافير دي جي دي اس وكاع لي زوتيل جو دي بيان توت لي زوتيل في لو موند كامل سون ريفيرونسي دون لي جي دي اس. جي دي اس تقدر تعرف قلت لك واحد المثال منهم ماشي منهم سي ان برودوي سي ان اوتيل نورمال بوكين اللي تيقول بوكين تيقول اوتيل معروفه. دونك هادو تيتقال مثلا الا ما كنتيش في بوكين ميمكنلكش تاخد ميمكنلكش تجيب دي توريزم. مي هذا تري امبورطون هي تعرف بان باغي تخدم خاصك تكون بيان سور انتيغري سور لو مارشي وانتيغري دونك كاينين دي زانتيغراتور سبيسياليزي dans un domaine وكاين les autres. بون هاد الدوكيمون ما كملتوش مي نورمالمون بقى لي باش نكملو. مي حاولوا تيليشارجيو الا بغيتو تفهموا باش تكونوا با فريمون كاشي دي المعلومات عليكم. مي سي ان دوكيمون تري امبورطون. درتي لوكاسيون دو فواتور عارف راسك تدير التوريزم تدير التوريزم يفو تروفي دي توريست trouver comment ramener de nouveaux clients. ملي تهضر على التوريزم ما تهضرش على التوريزم جيت للترونجي مي ميم ناسيونال ممكن تجيب توريزم ناسيونال يعني حتى لي ماروكان سون كونسيرني بار لا لوكاسيون دو فواتور تما كونسيرني بار لو توريزم اون جينيرال يعني تما تمشيو لي زوتيل تمشيو لي زوبيرج خاصهم باش يتحركوا بزاف ديال الروينه ولا غيقدروا يسافروا دابا حتى الطياره حتى الطياره دابا البروموسيون دايرينها للداخله جو بونس دايرينها ب 500 درهم عوض 2000 درهم. دونك شوفي لو بري يعني هادشي كاين حيت كل جهه تتعاون فات شوف فات كونسيرن لي كومباني ايريان كاين جهات تيخلصوا واحد لابا لي كومباني باش يديروا داك لو تراجي لو فواياج هذا بوحديتو هذا داخل في التوريزم اون جينيرال. مي حنا في اللوكاسيون دو فواتور كيما قلت كاينين لا نهضروا على الاس ال يعني لوكاسيون كورت ديوري ما تهضرش ال دي بوحديتهم دوك تمشيو لي سوسيتي تا هما تري انتريسون. مي نورمالمون هذاك الخدمه ديالهم الطريقه ديالهم بوحديتهم يعني كل حاجه نحاولوا نعطيوها الموضوع ديالها بوحديتو. بون خاص لهاد العام هذا تكون فريمون واحد الثوره فريمون ثوره في اللوكاسيون دو فواتور بيان سور باش نقدروا نخدموا بطريقه عقلانيه بروفيسيونيل نقدروا نزيدوا لقدام. Bon, pour répondre à la question après la haute saison, on a commencé la basse saison. On a dit qu'il faut faire, il faut commencer par des prix bas. يعني diminuer votre prix اللي كنتي طلعتي طوموبيل كليو كانت 500 درهم راه ما تقدرش تشريها دابا. وعارف بان داك الكليو اللي كرا منك 500 درهم مره اخرى غادي يدير عقلو ملي غادي يبغي الطوموبيل عارف وقتاش غادي يجي وقتاش يدير لا ريزيرفاسيون. دابا
باش نعطيك واحد الحاجه، يعني دار باش تسول راسك مره اخرى قبل ما تكري الطوموبيل الاثمنه غادي، باش هادي عادي الواحد ديما يسول على راسو يعرف راسو شنو تيدير. دخل اي سيت ديال ريزيرفاسيون، نعطيك ان سيت اللي معروفين رينتال كارز معروف هادي ديال ريزيرفاسيون، خدام دوبوي دي زاني ومخير. دير هاد كيطوموبيل من هاد كيطوموبيل غدا سيمانه، شوف انت ماشي غيحسبك من هنا كي بغيتي بعدا باغي طوموبيل غدا من هنا سيمانه، غتلقى مثلا ايدي تيحسبوك 350 درهم عادي. ونفس الطوموبيل هذيك الطوموبيل ديال ملي ما تاخدهاش يعني في لو 25 اوت ديال سيدي تاخدها حتى في لو 25 سبتمبر وتاخدها سيمانه، واش انت ماشي غيحسبوا لك. وباش تكون مطور عاود وهذيك نفس الطوموبيل اللي بانك تاخدها عاوتاني في جونفي في مارس، ماشي في مارس ولا جونفي تاخدها عاوتاني ميم فاتور، واش انت ماشي غيحسبوك بوندون اون سيمين. ونفس لا فواتور نيت ديرها في اوت 2019 واش انت ماشي غيحسبوا لك. وهادشي غتلقى لا ريبونس ديالك بلا ما نقولوا لك، حيت هذا قلت لك بلا ما تقلبش، اللهم خاصك تقلب باش تعرف باش تقتنع. يعني من هنا لا بروشين فوا لي بتي هاد لي لوار اللي تيجيو حاليا، لا اون فيت لي لوكاتير باردون ماشي لي لوار، لي لوكاتير لا بروشين فوا يفون اكسيدي ا سي سيت ويب pour faire des réservations, surtout les émireux. Ils ont les moyens. Ils peuvent faire juste باش كل ثقة يقزو باش ما يمشيوش الملتي، ما تمشيش للملتي ناسيونال باش تعرفها، باش كنت تكون مره اخرى تعرف علاش ما تمشيوش يجيو عندنا. هما من الافضل يمشيو عندهم. سو ils sont bien organisés لينا حنا مازال تنفاسيليتو لا طاج ديالنا بينا كنا تنيغوسيو، وصا سي كيلك سوج كي فريمون زوين فينا حنا بو نيغوسي. هو ما تلقاش مع مين تلقى ما خدام تما عنده تيقول لي عندك قدا وقدا تخلصني قدا وقدا. هذا دون بار دوطخ بار لا فرانشيز. La France, c'est très strict. Il y a des blocages à un montant, il y a le rachat de franchise. Donc c'est très strict, très clair. Donc on cherche, ne cherche pas de A à Z ou c'est clair. Il y a des qadda. Donc باش تعرف بان لا بروشين فوا غادي يبغي شي واحد يريزيرفي فواتور تيدير هاد الطريقه هادي. زايد على في لوروب وانا واحد ما جو بونس carte gold ou le déjà fait les assurances de location de voiture. Mais ils préfèrent d'acheter l'assurance. En général, ils préfèrent d'acheter l'assurance pour le cas où il y a des problèmes ou شي حاجة l'assurance le paye. Tu quand tu as un document بالك كتقطع شوية فلوس، ils préfèrent le blocage en fait. Ils préfèrent le blocage mais كتقطع شوية فلوس مثلا سميتو تمشيو تما تيغوكيبيرو فلوسهم. هذه هي طريقة الخدمة ديالهم. دونك من هنا لقدام en fait القدام غادي اسبيرونت كون زعما ميكونش يوقع هادشي اللي وقع هاد العام هذا، تكون لا سيزون شويه طويله حيت شهر 7 وشهر 6 ما حسيناش بهم كاع بتاتا، خدمنا بحال ما خدمناش. انا اصلا شهر 7 و 6 كانوا الطوموبيل واجدين ما خدمتش حتى دابا هاد العام هاد الشهر لا داني هاد الشهر هذا قلت تقريبا 2 سيمان اللي حسيت فريمون كان اللوكاسيون تقريبا اللي قلت 3 سيمان ابارتي ديال اوت بديت تنحسب اللوكاسيون راه كاينه كنبداو كاينين لي ريزيرفاسيون مي ابار سا ما كاينش حاجه وحده اخرى اللي جي روماركي في لي كليون بون لي سي ان افونتاج مي فو الفير ولا تيطلبوا التصاور ديال الطوموبيلات. يعني ملي تبدا تنيغوسي سيرتو تبدا تنيغوسي تقول لك سيرتي التصويره ديالها، راه ماشي التصويره ديالها لا حيت بغا يشوف زعما راه فريمون كاين الطوموبيل تيشوف ليطا د لا فواتور واش نقيه ولا ما نقياش. اليوم جاب ان كا مع ان كليون ما دوموندي يشوف التصويره ديال الطوموبيل وكتبت من لاجور حتى التصويره ديال الطوموبيل شافها لي. كاين غادي يجي الثلاث ونكتب الطوموبيل ديسپونيبل لا بارتي دو ديمونش ونكتبها لك في العشيه، دونك حتى الاثنين وجه الصباح نعطيوها لك. قلت لي انا ما لقاش الطياره كنت تعدى نكون قال لي راه ما يمكنش تلقى الميم فواتور حيت غادي نخرجوها ونجيبو طوموبيل اخرى عاود نضربو نشوف طوموبيل اخرى هي تمكاد لا ميم فواتور ولا بلاش، وغادي نخلصك النهار ديالك اللي كنزيد نخلصو لك. بقيت تنشوف السيت فريمون كاينين دي كا كو لو لوكاتير لو لوور دو فواتور تيعطي الطوموبيل للكليان تيكونوا دو موفيز ايطا، وهذا تيخلي واحد ليكسبيريونس كليون اللي تتلعب عليه باش مره اخرى قبل ما يكري الطوموبيل بريفير دو فوار تيشوف الكليان تيبغي يشوف الطوموبيل هي الاولى قبل ما يكريها. هادشي راه ما كانش شحال هذا تقول 2000 تقول 2017 2016 يمشي يجري ويكريها.
هادشي مكانش. بون حاولت عطيتكم واحد كيما نقولوا واحد ان بتي ريزومي على لا سيتوياسيون. Je vous invite de lire sur la location de voiture, en fait sur le tourisme en général. Essaie de le mettre sur la location de voiture وتعرف راسك واش هذيك طريقة الخدمة ديالك حاليا مسلكاك ولا ممسلكاكش. و جو سوي سور سيغتان ما مسلكاش يعني سميتو هذا. J'aimerais bien que j'aurais tort. Demain j'aimerais bien que j'aurais tort. Donc نحاولوا d'une part شوفوا تقلبوا كما تنقولوا تفقهوا في التوريزم في السياحة اون جينيرال. فهمتي تنقول تفقهوا في الدين. ياك تدبر ما حفظش ما حفظش القرآن تدبروا في القرآن يعني تقاس تدبروا فيه يعني بدات تقرا وتقلبوا ريشيرشي تدبرت انت في السياحة ديالك. في الدومين ديال التوريزم حيت لوكاسيون دو فواتور داخله في السياحة اون جينيرال في العالم. التوريزم داخل في السياحة إلا في المغرب داخل تابع وزارة النقل. ولكن في العالم راه تابع السياحة تعتبر من لي موان ديال السياحة يعني داخل ماتيريال موان دو ترونسبور ديال اللي تابع التوريزم. حنا مازال في المغرب ما مدخلينش ولكن لامبليسيتمون راه داخل. راك تفكري لا بليبار دو طون ديال الناس اللي تيكونوا تسكروا اسد يعني تلك ايام 4 ايام سيمانه 10 ايام 15 يوم ماشي راه في السياحه داخل تيخ الطوموبيل تقضي بها تسافر بها ولا شي حاجه. بون قلبوا شويه عفاكم ان سيستيم دو ريزرفاسيون كومون سا مارش الا قدرتو دي دوني تاخدهم مزيان. سينو انا تعيط لي راه نشرح لك ما عنديش مشكل. كاين دي فيديو ديجا شارحهم ديال جي البوكين. قلب شنو هو سيستيم دو ريزرفاسيون ديجا راه كاين جي قلب على جي البوكين تلقى السيستيم دو ريزرفاسيون غادي يشرح لك كلشي. ديجا ان فيديو جو بون في سي 4 مينوت ماشي طويل بزاف شارحين فيه كلشي ديال كيفاش خدامين كيفاش يخدم لا لوكاسيون دو فواتور ولا لي كومباني ايريان ولا لي زوتيل شنو هما لي جي تي اس شنو هي لي زوتيال شنو هي هذا راه كلشي شارحينه. دونك اسيون فريمون دو شيرشي في هذا الشيء ولا قلبتو في واش راه تلقاو لا سوليسيون. دابا حاولت نعطيكم فكره عامه. لا بروشين فوا غادي نحاول نعطيكم دوطخ بيان سور سي كان لا كان الناس انتريسي بالسوجي نحاول نعطيكم دوطخ سوليسيون ou bien d'autres thèmes à négocier surtout sur le tourisme اللي مهم بزاف. كاين دي سوليسيون والواحد عارف يدق على الباب مزيان وخلاص. السلام عليكم.